اغلب العراقيين يحبون هاي الاكلات وياكلوها كل يوم لان تكون دسمة وتخليك شبعان للعصر. هاي عروق وبيض. زين. باسطرمه وبيض. زين. سرايا. حلو. عروق. زين. chicken fry. زين. هاي باسطرمه وطماطم. جيد. هاي مبين عليها لاجعه هذه بالقلب. زين. وهنا المخلمه. حلو. وهنا الهلالية، مبينة مصلاويه من ريحه البهارات. انا اليوم بمطعم تراثي وشعبي، ومن نقول شعبي يعني اسعاره مناسبة. نزلنا كل اطباق الريوق مالتهم حتى نجربها، الكبه الهلالية وكبه السراي والمخلمه والعروق والباسطرمه وال chicken fry. الكبه الهلالية مصلاويه بامتياز من البهارات مالتها واللحم والترتيب، وكبه السراي هشه ومتروسه لحم، ومن تدير لها ال soup مالتها تصير اطيب ب100 مرة. وبالنسبة للعروق والباسطرمه فتكون لحم صافي عراقي ويشتغلوه بالمطعم، يعني نظافة وطعم طيب. ولا تنسون توصوهم يجيبوا لكم كاسه طرشي خاصة يسووها عندهم بالمطعم.